نمشيو لهاد البلاصة هادي اللي كتعجبني، انا كنجي ليها. علاش؟ حيت كنلقى فيها واحد التخفيضات اللي هي زوينه. اول حاجة غنبداو بها، غنقولوا بسم الله بسم الله بسم الله. غنبداو بهاد نيفيا، هاد نيفيا هادي البنات، نيفيا هاد كاينه نيفيا سوفت، راه البنات راه معروفة هاد البنات. انا والله الا هي اللي كنغسلها، كنغسل انا في الليل وكندهن بها الوجه. البنات مخيرة بهادو بجوج دايرين ليهم 48 درهم، هاد جوج ديال نيفيا دايرين ليهم 48. واللي كيعجبني اكثر واكثر هو هذا البنات. البنات ما تنساوش تابونا في la chaîne وتفعلوا الجرس وتوصلوا بجديد الفيديوهات. وبالنسبة للبنات يلاه غينضموا لينا جدد، فهنا تنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، سواء رجال ونساء على الراس والعين. غير ما تنساوش تفعلوا الجرس، تمشيو للتيك توك ديروا كازاويه فلوق. علاش غتمشيو للتيك توك ديروا كازاويه فلوق؟ حيت كنديروا التجارب، ملي كناخذوا شي منتوج كنديروا واحد التجارب عليه وكنقول لكم واش زوين ولا ما زوينش. بالنسبة لهاد gel douche راه دايرين اليوم البنات 32 درهم، هادو جوج 32 درهم. بالنسبة للرائحه ديالهم راه زوينة، déjà شاركت معكم قلت لكم راه زوينين. غنمشيو كذلك لهاد les lingettes من طبيعة الحال، تبارك الله انا ما قديتش نهزو هادو البنات، راه فيه ثلاثة، انا غنوريه لكم ثلاثة ديال les lingettes. وكاين هاد الواحد هذا صغير، بالنسبة للثمن ديالو البنات هنا كيبقى داير 36 درهم، هذا كيبقى داير 36 درهم. هادو هما les lingettes البنات، راه تبارك الله تقال، راه فيهم ثلاثه، يعني راه زوينين ساردين مزيان، حيت كاين اللي كناخذوهم parfois كنلقاوهم ناشفين. كاين هاد ال pack كذلك ديال الروايح، 1 + 1 كيساوي 3، يعني غتاخدي ثلاثة بثمن ديال جوج، اللي بالنسبة للثمن ديالهم هنا داير ليهم 39 درهم، ها هما. وكاينه هاد سينيال و brosse à dents ديالو. المهم ملي كنقول البنات سينيال حيت انا ديت على سينيال، المهم هاد كولغات ديال الاسنان ولا المهم اللي كنحكوا به سناننا واخا. المهم البروصه ديالو دايرين لهم البنات غير 8 دراهم و50 فقط، غير نبسطوا مع بعضياتنا وصافي. ومرحبا بكم. كاينين البنات حتى هاد les lingettes هادو فيهم جوج اختي، هادو فيهم جوج ديال les lingettes. بالنسبة لي هادو البنات غنحتاجهم انا بحال تكوني غادا مسافرة ولا شاده الطريق، عندك الوليدات ولا بلا وليدات، قلتي تاكلي في شي بلاصة لا قدر الله. المهم هادو راه كيبقاو غير ب 20 درهم، من الاحسن تاخذوهم. هنا هاد البلاصة هادي راه خاصة ب les lingettes. بالنسبة لهادو ديري لهم 14 درهم و50، هاد les lingettes ديري لهم 14 درهم و50. ها انتم البنات شي حاجة مخيرة بالنسبة لهاد les lingettes، تكونوا مسافرين غادي لشي بلاصة ديهم. كاين هاد كلينيكس هادو اللي دايرين ليه 18 درهم، هادو كيبقاو فيهم جوج، جوج ديال هاد كلينيكس البنات راه دايرين ليهم 18 درهم. وكاين هادو اللي تنغسلوا بهم بيدينا، هادو بجوجهم داير ليهم 10 ديال الدراهم، هادو البنات 10 دراهم. بالنسبة للنيفيا ديال البيطان داير لها 41 درهم. بالنسبة ل Petit Marseillais، هانتوما البنات شوفوا باش كتعرفوا المعاناة ديال التصوير، شوفوا هانتوما فين غنتخشى باش غنجبد لكم انا هاد Petit Marseillais. بالنسبة لهذا راه دايرين ليها البنات 800 ريال، هذا داير ليه 800 ريال، بحال غتاخدي جوج ب 800، يعني هذا ب 400 وهذا ب 400. شامبوان و après-shampoing هذا ديال العسل، بالنسبة اللي عندهم تقصف الشعر، الشعر ديالهم ناشف، فهذا راه غينفعكم مزيان. وما تنساوش، ما تنساوناش البنات بواحد ال like وواحد التعليق تشجيعا لكم لنا ومرحبا. بالنسبة لهذه راه معروفة، هذه حتى هي دارت واحد الضجة حتى هي ديال البيطان. بالنسبة للثمن ديالها كيبقاو دايرين 35 درهم. هذه البنات هاد stick هذه راه كتبقى دايرة 35 درهم. وانتم معنا دائما في عروض وتخفيضات ديال سوبيكو. بالنسبة لنسكافيه هنا راه دايرين ليها جوج القريعات ديال نسكافيه كيبقاو دايرين 41 درهم فاصلة 50، كتبقى كل وحده فيها 45 غرام، كل وحده كتبقى فيها 45 غرام. كاينه كذلك سامار حتى هي راه فيها جوج، 1 + 1. بالنسبة للثمن ديالها حتى هي داير ليها 46 درهم، حتى هي كتبقى كل قرعه فيها 45 غرام. كاين كذلك هاد ماريو دايرين ليه 44 درهم فاصلة 50، فيها البنات ثلاثة ديال المطيشه. وكاينه هاد سوليس اللي داير لها 21 درهم، هادو ثلاثة كيبقاو ب 21 درهم. وكاين كذلك شامبينيون او الفطر ديال الخيرات، هنا دايرين ليه شحال من وحده؟ هنا البنات دايرين ثلاثه، هنا دايرين ثلاثه، كيبقى الثمن ديالهم ب 33 درهم فاصلة 50، 33 درهم فاصلة 50. كاين كذلك هذا العرض اللي فيه ديال العسل، الخردل ديال العسل، فيه الموطارد، كذلك فيه حتى ديال المطيشه. بالنسبة للثمن ديالهم كيبقى ديال 29 درهم. كاينه كذلك هذا ال pack ديال القهوة اللي فيه قهوة وجوج ديال الكيسان دايرين 52 درهم. كاينين هاد les pâtes اللي فيها هنا ثلاثه، كل وحده كتبقى فيها نص كيلو، داير لها 25 درهم. كاين عاوتاني هاد الفطر او هاد الشامبينيون هذا. ديال Karl. بالنسبة للثمن ديالو داير ليه 33 درهم فاصلة 50. كاين اتاي شعره ديال السلطان، جوج باكيات ودايرين فيها كويس، كتبقى دايرة 40 درهم. وكاينه هذه اللي غنية عن التعريف، هذه اللي غنية عن التعريف. بالنسبة لهاد الكيك هاد roulé راها زوينه. بالنسبة للثمن ديالها دايرة 15 درهم. هذه كنت déjà شاركتها معكم وجربتها، قلت لكم البنات راه الثمن ديالها زوين، وحتى هي تبارك الله ما شاء الله زوينه. كاينه عاوتاني هاد اسطا ثلاثة هنا، بالنسبة للثمن ديالهم دايرين ليها 59 درهم، وحده فيها 100 غرام والاخرين فيهم 200 غرام، دايرين ليها 59 درهم. وكاينه هادي عاوتاني داير ليها 58 درهم. بالنسبة لهاد الباستا البنات، عقلتوا؟ شكون اللي عقل على هاد الباستا اللي كانت قديمه؟ هادي البنات راه دايرين ليها 19 درهم. وكاين كذلك حتى في سينيال في les shampoings، مثلا هاد جونسون دايرين جوج، دايرين ليهم 88 درهم فاصلة 50. هاد جونسون اللي دايرين ليها 88 درهم فاصلة 50. كاين كذلك Head and Shoulders دايرين ليه 56 درهم. Petit Marseillais داير ليهم 40 درهم، بحال غتاخدي كل وحده ب 20 درهم البنات. Petit Marseillais بحال غتاخدي كل وحده ب 20 درهم، كيبقاو زوينين. بالنسبة لهاد Protège Slip دايرين ليه 30 درهم. Protège Slip البنات هذا زوين، كنحتاجوه كلنا من طبيعة الحال. راه البنات دايرين ليه نقولوا 30 درهم، بحال غتاخدي الباكيه ب 15 درهم. كاين كذلك هاد اوني ودايرين مع هذه ديال الحامض، هذا ديال الفراكه البنات. هانتوما شكون باقي غيفرك؟ بالنسبة للثمن ديالهم داير لهم 40 درهم، 800 ريال. وكاين عاوتاني هاد gel douche، هذا ديال الرمان، داير ليه 18 درهم 95، يعني 19 درهم. وغنوريكم انت غنوريكم حتى هاد المينطه، هاد المينطه البنات هانتوما راه دايرة شحال؟ دايرة 2600. ما توريش وجهك باش ما نوريوش السيد كيورينا. هانتوما البنات واللي يبانوا وجوههم بطبيعة الحال غندركم. هادو البنات راه دايرين لهم 2600. غنوريكم اللوينات فيهم اللي كاينين، هادو هما اللوينات. هانتوما البنات كاين هذا ال pack ديال الخل هذا اللي دايرين فيه ثلاثة ديال الحامض والعادي. بالنسبة للثمن ديالو كيبقى ديال 25 درهم البنات. بالنسبة لهادو اللي غنية على التعريف، هادو البنات اللي كي عندهم الريحه، كيدرونجيو الريحة في الطواليط البنات، هادو ديوهم وخذوهم وردوا عليه الخبار. كاينه هذه ديال الورد وكاينه هذه ديال الخزامه البنات، هادو top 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 مخيرين. وكاينين حتى هادو اللي دايرين 15 درهم، هادو déjà شاركت معكم، هادو ديال العود اللي قلت لكم، هادو حتى هما مخيرين شي حاجة top. هادو ديال la chasse كيخليو ريحه في la chasse وكينقيو حتى la chasse. بالنسبة للثمن ديالهم البنات كيبقى داير 20 درهم فاصلة 75. ودائما مع سوبيكو، تخفيضات وعروض سوبيكو. هانتوما البنات حنا دائما في سوبيكو. بالنسبة اللي كيعجبني عندهم هادو ديال التويمن دايرين لهم 7 دراهم. هانتوما البنات 7 دراهم، كاينه هذه ب 10 دراهم. المهم نتوما راكم عارفين البنات كاينين les sachets اللي كيدخلوا الثلاجة دايرين لهم 11 درهم و 95 على حسب العبارات وكل وحده وشحال فيها. هانتوما البنات وانتم معنا دائما في سوبيكو، تخفيضات وعروض سوبيكو. مرحبا بكم معنا وبقاو معنا، ما تنساوش تابونا في la chaîne وتفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد الفيديوهات كدائما. ومرحبا بكم عندي سواء نساء ولا رجال. وما تنساوش تمشيو للتيك توك كازاويه فلوق. علاش؟ حيت كنديروا تجارب، ملي كناخذوا شي مثلا خدينا شي ماكينه، خدينا شي منتوج، فكنجربوه معكم بطبيعة الحال، كنقول لكم واش زوين ولا لا. وانتم معنا دائما في سوبيكو ومرحبا بكم. سيروا تقداو دغيا وبالزربه.